من شي شهر زمان نزل برميل على الدار. إيه الحمد لله صاب الحجي جرح بجبينه. هلا نزل الصاروخ الميك تبع الروسي نزل بالملجأ. إيه قتل العيلة كلياتها. ختيار ومرته كمان، هي الثانية أول واحدة ماتت، تجوز الثانية ردت الثانية كمان ماتت بالبرميل. إيه والحمد لله.